السلام عليكم الأصدقاء ديالي، مرحبا بكم في هاد لا فورماسيون على اليوتيوب اللي غادي نخصصوها لدراسة مادة لوطوماتيك اسيرفيسمون اي ريغولاسيون دي سيستيم لينيير. غادي نحاولوا نتبعوا ان شاء الله البلان التالي في دراسة المادة. اول حاجة introduction à l'automatique، ثانيا transformer de la place، من بعد analyse temporelle des systèmes linéaires، ثم analyse fréquentielle des systèmes linéaires. غادي نشوفوا من بعدها stabilité des systèmes asservis، précision des systèmes asservis، rapidité des systèmes asservis، وفي الأخير synthèse fréquentielle du régulateur. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا l'introduction de l'automatique. Définition de l'automatique. L'automatique est la discipline qui, d'une manière générale, traite de la commande des systèmes. Elle revêt donc un caractère très important dans le domaine industriel auquel elle apporte à la fois des solutions, des méthodes d'étude ainsi que des démarches systématiques d'analyse, la modélisation, l'identification et la commande des systèmes dynamiques. L'automatique هي واحد الدومين كتستعملو من أجل التحكم في الأنظمة لي سيستيم باش هاد الأنظمة كتأدي الوظيفة المطلوبة منها بشكل تلقائي أوتوماتيكي بدون ما يتدخل الإنسان. Nous souhaitons asservir de grandeurs physiques issues de processus technologiques. Ces grandeurs pourront être électrique, tension, courant, puissance, mécanique, force, vitesse, thermique, température, hydraulique, pression, débit, optique, éclairement, chimique, concentration. Toute grandeur physique issue d'un processus technologique pourra être asservie si la mesure de la grandeur physique est continue, valeur instantanée. Nous réaliserons un asservissement continu. Donc, on a un processus technologique qui a la sortie la grandeur physique. Les que la grandeur physique sont adaptée, متناسبة مع la grandeur d'entrée. Donc, on ديروا لها l'asservissement المتابعة. فاش كتكون عندنا ديك la grandeur physique continue par rapport au temps كنتكلموا على l'asservissement continu. سيستيم دو كوموند اوتوماتيك كنستعملوه لي شيما دو بلوك ولا بلوك فونكسيونيل باش كنديرو واحد الموديل ديال السيستيم ديالنا. بالنسبه للبروسيس عنده في لونطري اكس دو تي اللي هو على لوا دو كوموند، في لا سورتي ايغريك دو تي ا سيرفير. خصنا نحددو العلاقه الموجوده ما بين اكس دو تي اللي كتخلينا باش نحصلوا على ايغريك دو تي. ايغريك دو تي هي لا غراندور فيزيك ا سيرفير. كنستعملو اما une équation différentielle ou là une fonction de transfert ou là une représentation vectomatricielle. هاد la loi de commande x de t كيسمح لينا باش نحصلوا على la sortie y de t est égale à l'entrée y de t. فلا خدينا par exemple لو كا ديال واحد الفور ا غاز بغينا نديروا la régulation de la température الا عطينا في لا كونتيني 90 دوغري سلسيوس. دونك حنا بغينا الفران ديالنا تكون فيه للداخل واحد لا تمبيراتور ايتيكال 90 دوغري سلسيوس. في هذه الحاله غادي نستعملوا الديبي دو غاز كوم لوا دو كوموند. دونك اون فوا كيكون واحد شونجمون في الديبي دو غاز لا تمبيراتور كتفاريا. دونك غادي نحددوا داك الديبي دو غاز اللي خصنا ندخلوا الفران ديالنا باش نحصلوا في لا سورسي على واحد لا تمبيراتور ايتيكال 90 دوغري سلسيوس. ما تنساش باللي البروسيس ديالنا كيكونوا مابليكين عليه لي بيرتورباسيون. هاد لي بيرتورباسيون هادو كيشونجيو لنا la valeur de la sortie, la grandeur physique ديالنا، وما كتكونش عندهم علاقه بلا لوا دو كوموند x de t. دونك هما كيكونوا امبريفيزيبل غير متوقع. في هذه الحاله كنسماو اون كوموند ديريكت ولا كوموند اون بوكل اوفير. لو بروسيس ا كوموندي كنربطوه بالاورغان دو كوموند. هاد الاورغان دو كوموند ريغولاتور اللي كيعطيه السينيال دو كوموند او دو تي. في لونطري ديال الريغولاتور كيكون سينيال erreur E. هاد l'erreur E هو اللي كيعطينا الكومباراتور. لا فالور ديال E هي لا فالور ديال لا كونسيني y E de t اللي كندخلوها في لا بورن بليس ديال الكومباراتور، وفي لا بورن موان كندخلو لا فالور ديال لا سورسي. في هاد الحاله هادي ما مدخلين حتى فالور لانه ما كاينش واحد ليزون ما بين لونطري و لا سورسي. فكما كتشوفوا السهم كيجي من جهه لا كونسيني فيغ لا سورتي. هذه كتسمى لا شين داكسيون. والكوموند كيتسمى كوموند اون بوكل اوفير. علاش اون بوكل اوفير؟ حيت ما عندناش واحد ليزون ما بين لا سورتي اي لونطري. في لوكا الثانيه كنزيدوا واحد لو كابتور في لا سورتي اللي كيقرا لينا ديك لا فالور ديال لا سورتي كي انجيكتيها في الكومباراتور
والcomparateur كيدير la différence entre la consigne et la valeur de la sortie كيعطينا واحد l'erreur E en fonction ديال هاد l'erreur هذا E régulateur كيعطي واحد signal de commande UDT le processus à commander باش ديما ديك la valeur de la sortie اللي هي la grandeur physique à servir تكون ديما est égale à la valeur de l'entrée Y EDT مهما كانت les perturbations. الجهه اللي كيكون فيها الكابتور كتسمى لا شين دو روتور والكوموند في هذه الحاله كيتسمى كوموند اون بوكل فيرمي. في الاول فاش ما كانش الكابتور فاش ما كانش الليزون كنا كنتكلموا على الكوموند اون بوكل اوفير. فاش درنا الليزون بار ان كابتور ولينا دابا في كوموند اون بوكل فيرمي. شوفوا هذا المثال هذا اللي كيوضح لنا الشيء اللي قلنا. فإلا افترضنا انه عندنا واحد الريزيرفوار بغينا نديرو لا ريغولاسيون ديال النيفو ديال الماء في هذا الريزيرفوار لا هوتور اش ديالو. فهاد لوبيراتور الا افترضنا انه فيكسا لنا واحد لا كونسيني اللي هي في هذه الحاله لا سورتي ديزيري ايتيكال 5 متر دونك لا هوتور ايتيكال 5 لا فالور اللي بغيناها تكون في الريزيرفوار 5 متر. فغنستعملوا واحد الكابتور النيفو باش نقيسو لا فالور اللي كاينه في الريزيرفوار. فنفترضوا انه لقينا 3 متر في الريزيرفوار وحنا بغينا 5 دونك عندنا الكومباراتور اللي كيدير الكومباريزون 5 ناقص 3 هي 2 متر 2 متر ناقصنا في الريزيرفوار ديالنا. هنا هذا الريغولاتور اللي كيدير لنا لاكسيون موديليزينا على شكل واحد ريدكتور كيتحكم لينا في هذا الفان في لوفيرتور ديال هذا النسبه ديال لوفيرتور ديال هذا الفان باش كندخلوا النسبه ديال الدي بي اللي ناقصه باش نحصلوا على داك لو مونك اللي ناقصنا هنا باش نوصلوا لديك 5 متر اللي قلنا بغينا فيكسينا في لونطري. كما كتشوفوا هنا واحد الفان هذا السيد هذا هو اللي كيدير لنا البيرتورباسيون دونك اون فوا هذا السيد كيحل لنا لا فان النيفو ديال الماء اوتوماتيكمون كينزل. فالدور ديال السيستيم ديالنا الريغولاتور هو انه واخا هاد يكونوا عندنا لي بيرتورباسيون واخا يكون النيفو كينقص اشاك فوا كينقص النيفو الكابتور تيقرا النيفو اللي لقى كيمشي كينقل المعلومه على الكومباراتور والريغولاتور كيرياجي باش كيحل النيفو ديال باش كيعطي النيفو دي بي اللي خاص باش ديما نحصلوا على ديك لا فالور فيكس اللي بغينا كما قلنا 5 متر في هذا ليكزامبل هذا. ان سيستيم اون بوكل فيرمي رياليز دو فونكسيون ديفيرون عنده جوج ديال لي فونكسيون ديفيرون كيدير لنا لا ريغولاسيون. La régulation, le but de système de commande est de maintenir YT à la valeur de consigne constante Y E de T quelle que soit la perturbation. يعني حنا كنفيكسيو في لونطري واحد لا كونسيني واحد لا فالور فيكس بارابور او طون هي Y E de T. دونك حنا لا سورسي ديالنا بغيناها في ريجيم بيرمانون تكون ايتيكال Y E de T. فكما كتشوفوا الريجيم ترانزيتوار غادي كيقرب من لا فالور فينال حتى كيوصل للريجيم بيرمانون كنحصلوا على واحد لا فالور اكزاكت لونطري. هذه هي لا ريغولاسيون. نشوفوا دي زيكزامبل ديال الريغولاسيون. فمثلا الا بغينا نفيكسيو نديرو لا ريغولاسيون ديال البريسيون في هاد لا كيف اللي هي بي او كنستعملوا واحد الكابتور اللي هو واحد ترانسميتور دو بريسيون كيعطينا البريسيون اللي كاينه في لا كيف تيدخلها لنا الكومباراتور. فمثلا الا كنا باغيين نعطيو واحد لا كونسين ديال 40 بار في لونطري دونك حنا بغينا الكيف ديالنا تكون فيها 40 بار. فإلا عطانا ترانسميتور دو بريسيون 30 بار دونك عندنا 40 ناقص 30 هي 10 بار. 10 بار هي اللي ناقصنا في لا كيف. فهاديك 10 بار كندخلوها للكوريكتور على شكل واحد طونسيون الكتريك. هاد الطونسيون هذا الكوريكتور هذا كيكوموند لينا هاد الفان دو ريكلاج باش كندخلو داك الدي بي اللي ناقص باش نحصلوا على 40 بار. كما كتشوفوا هنا ليتيليزاسيون في هذه الحاله هي لا بيرتورباسيون. دونك حنا ليتيليزاسيون نقدروا اليمونطيو هاد البريسيون اليمونطيو بها واحد سيركوي بنوماتيك باغ اكزومبل اليمونطيو ديستريبيوتور اليمونطيو دي موتور. فمهما كانت هاد ليتيليزاسيون خصنا حنا ديما هاد لاكيف تكون فيها 40 بار. يعني ديما ريغولاتور خصو يبدا يكالكيلي باش يحل النيفو اللي خاص باش ديما لاكيف تكون فيها 40 بار. نشوفوا ليكزامبل ثاني ريغولاسيون ديال النيفو. فهذا كاين واحد ترانسميتور نيفو هنا كندخلوه لا كونسيني ديما كندخلو لا فالور موان اللي جايه من الكابتور. لا كونسيني كما قلنا هي اللي كنفيكسيو بغينا بحال دابا بغينا هنا 30 متر
وهنا لقينا 20 متر، دونك 10 متر ناقصه كندخلوها للكوريكتور. الكوريكتور كيتحكم لينا في لافان باش داك لو مونك كيعاود داكشي اللي ناقصنا كيتزاد، وهكذا كنحصلوا على واحد لا فالور فيكس. كما قلنا هنا بحال الشكل الاول ليوتيليزاتور هي اللي كيدير لنا البيرتورباسيون. ريغولاسيون دي بي، عندنا هاد الكانال هادي بغينا نريغليو فيها دي بي اللي هو كي اللي كنعبروا عليه باللتر بار سكوند لا متر كيوب بار سكوند. فكيف ما كتشوفوا في هاد الحاله هادي هذا هو لا سورتي، حيت هو اللي فيه الكابتور ترانسميتور دو دي بي. كندخلوه للكومباراتور وهنا كنفيكسيو لا كونسين كما قلنا، وداك الفرق اللي كيكون عندنا داك ليرور كندخلو كما قلنا الكوريكتور اللي هو كيتحكم في هاد الحاله هادي، فهذا كيحل لنا هاد لافان باش كنزيدو داك الديبي اللي ناقصنا. La fonction الثانية هي l'asservissement. Le but du système de commande est d'assurer la poursuite de la sortie YT à la consigne variable YE de T. في هذه الحالة هذه l'entrée ماشي فيكس، يعني YE de T la consigne ديالنا كتفاريا par rapport au temps en fonction ديال لو طون. في هذا ليكزومبل كتاخد واحد لا فالور بوزيتيف من بعد كتنعدم من بعد كتاخد لا ميم فالور. كيف ما كتشوفوا لا سورتي YT اللي هي بالأحمر كتسوي كتحاول تتابع نفس المسار ديال Y E de T. دونك هذا هو لا سيرفيسمون. نشوف واحد ليكزومبل ديال لا سيرفيسمون دو لا بوزيسيون اونغولير بور اون انتين. عندنا واحد البوتونسيومتر اللي كنتحكموا في بوزيسيون اونغولير ديالو بار ان بوطون تيتا او. هاد تيتا او كتعطينا واحد طونسيون الكتريك يو او اللي كنحسبوا بهاد العلاقه هادي. عندنا واحد الكابتور دو بوزيسيون اونغولير كيعطينا لا فالور ديال تيتا ام اللي كاينه في لونتين. كنحصلوه ايضا على يو اس، هذيك لا فالور ديال يو اس كنقارنوها مع يو او كنحصلوا على واحد ليرور او هو اللي كنكومونديو به ان برياكسيونور qui commande le moteur qui provoque la rotation de l'antenne autour d'un axe vertical jusqu'à la position θ S désirée. Donc une fois θ E كنفاريو la position angulaire ديال البوطون ديالنا ديال البوتنسيومتر، automatiquement l'antenne كتفاري la position ديالو et en même temps كيدير لنا لا سيرفيسمون باش نحصلوا ديما على θ S متناسبه مع θ E. شوفوا دابا واحد لانيماسيون ديال ريغولاسيون دان شاتو دو. عندنا في لونطري عندنا واحد لافان دونطري كتاليمونتي ريزيرفوار بالماء، كاين في لا سورتي واحد الفان دو سورتي مليان مع واحد لا بومب، واحد الكابتور دو نيفو كيقيس لنا المستوى ديال الماء، كيعطي المعلومه للريغولاتور الكترونيك. الريغولاتور الكترونيك اللي فيه واحد الكومباراتور انتيغري في الداخل كيعطينا لا ديفيرونس اونتر لي دو، واحد السينيال دو كوموند باش كنتحكموا في لافان دونطري باش كنزيدو داكشي اللي ناقصنا على لا كونسيني. نمشيو دابا لانيماسيون، غادي تلقاو لو لين ديالها في لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو. فكما كتشوفوا عندنا هنا لا كونسيني، هاد الاسهم هادو كنتحكموا في لا كونسيني ديالنا. في هاد الحاله هادي عندنا في لونطري 50% ديال لوفيرتور ديال الفان، وفي لا سورتي 50% لوفيرتور ديال لا فان. غادي نحاولوا نزيدو لا كونسيني نطلعوها ل 70%. دونك كيف ما كتشوفوا هنا فاش تطلع لا كونسيني بقات كتطلع هنا الديبي ديال لونطري. اون فوا غادي يوصل للمستوى اللي بغينا بدا كينزل حتى كيولي ايكال لا كونسيني. فوالا نعاودو ثاني كذلك نزيدو نوصلو ل 80% ونشوفو ها هو ثاني طلع. اون فوا غادي يوصل غادي يعاود يهبط. هادشي كاملو كيتحكم به ريغولاتور الكترونيك. فمثلا الا زدنا هنا النسبه ديال لوفيرتور ديال لافان ديال لا سورتي غادي نشوفو بلي لافان ديال لونطري كذلك غادي تزاد، حيت هادو بحال الشكل ديال لي بيرتورباسيون طلعوها ل 75%. شوفوا كيف ما شفتوا هذا كيتزاد حيت عندنا بزاف ديال لي بيرتورباسيون هنا. والعكس صحيح، الا مشينا هبطنا هادي ل 25% لوفيرتور غادي تنقص، دونك الديبي ديال لونطري غينقص لانه بطبيعه الحال
مبقاش عندنا لي فوت بزاف لي بيرتورباسيون. فوالا كما كتشوفوا الكابتور كيعطيك واحد لا فالور اللي تقريبا اكزاكت لا فالور ديال لا كونسيني. تقدروا تشوفوا هنا في لاكور ديالكم الميزور بحال هنا دابا الميزور ديال لا سورتي ديالك ها هي، يعني 25% اللي قلنا فيكسينا. هنا الميزور ديال الكابتور بالحمر وبالخضر عندنا لا كونسيني تقريبا كما كتشوفوا عندهم نفس لا فالور. وصلنا دابا لنهاية الفيديو. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين ديالنا، تابوناو الى عجبكم الفيديو، تابوناو وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. وان شاء الله لا فورماسيون هذه مجرد انتروداكسيون ديال لوطوماتيك، مازال ان شاء الله غادي نشرحوا هادشي كامل اون ديتاي، غادي نديروا لي كالكيل لي زيكزيرسيس باش تمكنوا انكم تضبطوا الماده ديال لوطوماتيك. والله يسر الامور للجميع.